السلام عليكم، شلونكم اصدقائي؟ طبعا هذا الفيديو ايضا جماعة الطيبة ايضا جماعة الطيبة. طبعا سيارة صديقي واخويا بيها طبعا التبريد التبريد ايش بيه؟ بالمعدل بارد، بس من توقف يصير هيتر مو تبريد. من توقف يصير هيتر. هسه راح افحص اياه. طبعا اني قلت له اثناء الفحص نصور للولد حتى يتابعون الموضوع ويانا، بس هاي تشيك بطريقنا للعلم. شغل لي تبريد اخوان. هسه هاي التبريد في حالة السكون، هذا الجيش يأشر هيك. هسه شغل تبريد. الكمبريسر عندنا طبق، الكمبريسر طبق، يعني هاي ويا الكمبريسر. هاي القراءة خاطئة، هاي القراءة خاطئة. قلت لي بالسرعة من تدوس لها دوس لنا شوية بنزين، هسه المفروض من يدوس راح ينزل العداد. المفروض من يدوس العداد ينزل. من ينزل هيك العداد معناتها هسه تبريد يصير. تبريد شويه برد كافي. عيني كافي لنقوم المحرك. احنا مو عمر التبريد نقوم المحرك. هسه انت يراد لك راديتر وكمبريسر وغاز و1000 احتمال اذا المنظومه تعبانه. نحضر الغراض ونرجع لكم. طبعا خلينا له هذا 1000، طبعا خلينا له بالمنظومه بهاي الطريقه. هسه ننظفها لان نفخها هواء. افتح لي السرنجه، خلينا نضربها هواء. شوف ايش يطلع. طبعا نستعمل كومبريسر مو كومبريسر نستعمل كومبريسر، نستخدم كومبريسر مال هواء عادي لتنظيف المنظومه. اقوى من الكومبريسر، الدافع الضاغط ماله بالتبريد اقوى من عنده يصير. خلي لي سرنجه. طبعا تقدر تستخدم ثنر وياه، تخبط وياه ثنر اذا كميه ما تكفي. انا خابط وياه ثنر. طبعا تسوي العمليه بوري الحار الدفع الرفيع، يعني البوري الدفع الرفيع، والبوري الجبار او المثيل اللي هو السكشن، هذا يخرج. طبعا هسه راح نعيد العمليه مرتين 3، ومن نشد الكمبريسر ونشحن غاز نرجع لكم. طبعا مثل ما قلت لكم القراءه مال السياره مثل ما شفتوها كانت تقرا 60 و70، مما يدل على انه الكمبريسر بضعف. فسوينا بدلنا الكمبريسر غيرنا الراديتر هاي نفسها انا مصور عليها الفيديو مال الحراره. طبعا غيرناها. هاي الراديتر اللي كانت مثل ما تشوفوها وسخه، وكان يستخدموا لها طبعا حتى بالحراره فرقت عندنا بالحراره. بس احب انوه لكم النقطه، هاي الراديتر لقينا من عندها بالاسواق شكل بهذا البوري. فمن تشتري راديتر تنتبه لهاي النقطه. هذا اكو بوري انبوب سن، واكو هذا تسموه طابوقه. هذا من تشتري الراديتر تنتبه لهاي النقطه، لانه احنا تعذبنا بالموضوع هذا فغيرنا البوري. المهم شحنا غاز مثل ما تشوفون. الكمبريسر غيرناه. الكمبريسر الجديد تكون بيه سدادات. هذا السؤال دائما انسأله اني. لا تخلي له او تضيف له اي دهن، تعتمد على الدهن الموجود بيه. طبعا الجيتش مثل ما تشوفون القراءة مالته جيد جدا، ومن تدوس لها بنزين ينخفض بالزايد. طبعا عذروني ما اقدر ادوس. من تدوس لها ينخفض زايد. البوري عندك جيد البرودة مالته.
الغاز اللي تاخذه السيارة يقول لك أقصى حد ممكن هو 700 غرام. 700 غرام حسب تعليمات مال السيارة، 700 غرام. طبعا هسه نشوف المكيف. مثل ما تشوفون درجة حرارة المكيف 9 درجة مئوية على السلولي. الحرارة أو الحرارة تعرفوها. طبعا هاي الحرارة مو صفر، هاي الحرارة 70 سبعينات وثمانينات، يعني من 70 71 إلى 80. بالمناسبة كثير من الأخوان يقول لي نجيب لك اني اخوان تارك المهنة، تارك العمل، لا اعمل. الشرح لكم مجرد توضيح للاخوان او تعليمي، يعتبروها فيديوهات تعليمية اخواني. وبالنسبة لشحن الغاز، شحن منظومة الغاز، انا عندي فيديوين او 3 على منظومة الغاز. راح اخلي فيديو هو هذا اللي شلون اقول لكم يعني اللي واضح وامور شحن الغاز بيه تكون واضحة، راح اخليه بالتعليقات وبالرابط. الرابط مالته اخليه بالتعليقات وباليوتيوب بالوصف. طبعا انا ما اذكر هاي دائما، انا قناتي قناة رياض جعفر على اليوتيوب، وفن تعديل وتحوير السيارات على الفيس. وان شاء الله انا بخدمتكم وحاضر لاي استفسار وما اقصر وياكم، ومثل ما تشوفون. شكرا.